Salam alaikum, bonjour. J'ai préparé des petits pains farcis. هادو فيهم الزيتون والزعتر زيت العود والثومه راه كيجيو زوينين. هادو عمرناهم بالفرماج والكمون كيجيو زوينين. فيهم حتى السودانيه اختياريه، اللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش. Voilà nos petits pains farcis, olives, du thym et de l'ail, l'huile d'olive, et cela avec fromage, cumin et des piquants. Voilà منين حليناها راه المنظر ديالها زوين، من الداخل راه مفشفشه. Vous pouvez faire ça avec de la farine complète aussi. ديروا بالطحين ديال الزرع راه كيجي زوين. الخبيزات ديالنا غادي نحتاجو الزيتون غادي تحيدوا له العظم ديالو وتردوا البال الا يمشي يبقى لكم شي عظيم، وغادي يكون فيهم الزعتر وغادي يكون فيهم الثومه. ديروا واحد 2 ريوس ولا 3 على حسب الذوق ديالكم. ووحدين غادي يكون فيهم الهريسه والفرماج والكمون. ديروا القدر اللي بغيتو. انايا درت معلقه ديال الهريسه، معلقه ديال الكمون، واحد الزليفه صغيره ديال الفرماج. وغادي نديروا الطحين 600 غرام ديال الطحين. وغادي نديروا الخميره هنايا عندي مع معلقه ديال سنيده راني درتها هنايا تخمر ليا، وشويه ديال الملح، 3 المعالق ديال الزيت العود، والماء اللي غادي يعجن لينا العجين. راهم كيجيو زوينين، غير جربوهم مع كويساتي مشحر بالشيبه ولا بالنعناع، راهم كيجيو هائلين. فكناخذوا الطحين ديالنا كنديروا شويه ديال الملحه، ان بتي بو دو سيل. كنديروا هنايا 3 المعالق ديال زيت العود، 3 كويير دو لويل دوليف، وكنجمعوهم بالماء. ديروهم شويه يكونوا جاريين، ما ديروهمش قاصحين باش يجيوكم ساهلين. ديروا الماء الكافي اللي غادي يجمع لكم العجينه يخليها شويه جاريه. غادي ندير 1 cuillère de sucre fin avec 1 cuillère de levure سنيده والخميره اللي خليتهم حتى نفاعلوا مع بعضهم. غادي هما نخلطهم. زيدوا شويه ديال الماء. انا كنقول لكم خصها تكون جاريه بزاف، القوام ديالها خصو يكون جاري باش كتجي مزيانه. نتوما كتدلكوها ونتوما كتزيدوا الماء ولا مالاكسي en même temps vous rajoutez de l'eau. اللي بغى يدلكها شي شويه يدلكها فوق الطابله. بوكي خصها تكون جاريه بحال هكا. غادي نديرو شويه ديال الماء هنايا، واحد جاد معلقه 1 cuillère de l'eau dans le petit bassin ici, et on va laisser notre pâte doubler de volume. غنخليوها تخمر. regardez comment elle est collante.
غادي تخليوها هنا، تخافوش منها، تخليوها هنا تخمر. كتلصق ليا في ليغون، غتخليوها تخبر جوسكا سو كيل دوبل دو فوليوم. غتخليوها حتى الفوليوم ديالها يتنفخ وتولي مدوبله. العجينه ديالنا هي خمرات، الى دوبل دو فوليوم. غادي نقسموها على جوج، هي راه كتلصق ولكن ما تخافوش منها. غادي نقسموها على جوج، واحد النص غادي نديرو فيه الزيتون، غادي نديرو الثومه، غادي نديرو فيه الزعتر، كثروا ولا بغيتو تكثروا الزيتون ما كاين حتى مشكل. غادي نديرو شويه ديال زيت العود، واحد 2 معالق ولا 3 ديال زيت العود. غادي نبقاو نديرو خبيزات صغيورين حتى قاده ونحطوهم حتى قاده هكا. اللي عنده شي طاوه غير صغيره يديرهم غير في الطاوه صغيره. انا غادي نبدل هذه حيت كبيره. بالليغون كتجي شويه صعيبه كيتلصقوا، ولكن ملي غتكون باليدين ديالكم ما تخافوش راه كتجمع ساهله. غير بالليغون كتجي شويه صعيبه. الطريف الثاني انا درت شويه ديال الطحين هنايا باش تستعينوا به. الطرف الثاني غادي نديروا له الفرomage، نديروا شويه ديال الفرomage، نديروا شويه ديال الكمون. كيجي هائل هذا الخبز زوين. كثروا الكمون، الكمون راه مخير للصحه. غديروا شويه ديال الهريسه، كتجمعوه بحال هكا وكتبداو تقطعوا طريفات صغارين هكا. طبعا بالليغات راه كتجي شويه صعيبه، ولكن نتوما ما غاديش ديروا الليغات غيجيوكم ساهلين. اللي درنا فيهم الزيتون والزعتر انا جمعتهم هكا. الا كانت عندكم الطاوه شويه صغيره احسن. وهادو راني درتهم هنايا اللي فيهم الهريسه وفيهم الفرomage والكمون. غادي نخليهم يخمروا واحد شويه وشعلوا الفران. Voilà, j'ai laissé mes petits pains se reposer. Cela c'est avec les olives et de l'ail et du thym. Et cela c'est avec le harissa, fromage et du cumin. Vous les laissez se reposer un peu. الخبيزات ديالنا هما خمروا. دابا غادي ندهنوهم بشويه ديال زيت العود. ديروا لهم شويه زيت العود هكا بوحدكم. الفران يكون سخون. Le four il doit être chaud à 200 degrés. Vous les laissez à 15 minutes, de 15 à 20 minutes. Vous coupez ici pour décorer. Vous mettez la même chose pour l'autre plateau. Badigeonnez avec l'huile d'olive.
faut surveiller, même si je dis 15 minutes à 20 minutes, il faut quand même surveiller. خاصكم تحضيو الفران ديالكم. Couper pour décorer. Vous faites la décoration que vous voulez. Moi je coupe comme ça avec le ciseau. Surveillez votre four. Vous faites attention quand on met quelque chose au four, on doit le surveiller parce que chaque four est différent que l'autre. بغيت غير نهضر لكم على هذا السمن اللي كنت درت معاكم. راه وجد هانتوما، راه غزال، ما غامل ما حتى حاجه، راه فيه واحد الريحه على مزويناتها. غير هويا نوصيكم منين تغطيو بداك الزيت اللي قلت لكم يكون فيه الطحين، كتعمروا بالطحين وتغطيو به، غتخليو هذاك الزيت حتى ينشف، حيت راه بزاف اللي ما خلاوش الزيت ينشف وتيغمل ليهم. غتخليو هذاك الشف حتى تقيسو كيولي كي الغربال، تيولي قاصح. ملي كيولي قاصح ديك الساعات كديروا له السوليفان، وعاد كديروا ليه واحد لاستيك بحال هذا اللي غادي تغطيو به، وغادي ديروا ليه الزويف ديالو وتخليوه غير في البلاكار، ما عنده ما غيوقع. واللي بغا ديروه في الثلاجه ديروه في الثلاجه. غير كنوصيكم هذاك الزيف اللي غادي ديروا فيه الطحين باش تغطيوه خصو ينشف. راه الا ما نشف شيء راه هذاك الزيف غادي يغمل، وغادي يغمل لكم حتى هذاك السمن ديالكم. هادي راه منين حليتو انا وقلبتو لقيت السمن غزال، واحد المنظر فيه زوين. هانتوما كتشوفوا ما فيه لا غموله، ما فيه حتى شي حاجه. انا غير بغيت باش نوريه لكم وتشوفوه من الداخل. ها هو رائع، حيت بزاف اللي كيغمل ليهم راه من بزاف د الاسباب. والزيف اللي كتغطيو به انا كنعاودها خصو يكون ناشف حتى ينشف داك الماء ديال الطحين ينشف عليهم. هما الخبيزات ديالنا هما وجدوا، راه جاو غزالين. هادو اللي بالفرomage السودانيه والكمون، هادو اللي درنا فيهم الزيتون والزعتر. دعيو مع الميمه، انا بغيت الجنه، دعيو ليا بالجنه ان شاء الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد.